مرحبا بكم في اي حتى تك ويك. اليوم باش نفسروا البيج داتا. باش نفهم البيج داتا لازم نرجعوا بالتاريخ من الاول باش نفهموها كيفاش الحكايه بدات من الاول. الحكايه بدات في اوائل الستينات وقت حبوا يكونكتيو زوج بيسات مع بعضهم باش يبعثوا الدنيا للبيسي هذا للبيسي هذا، وهذا اللي ادى الى احداث ما يعرف بالاربانت اللي هي تعني Advanced Research Project Agency Network. الاربانت عملوها باش نجموا العلماء يكونيكيو مع بعضهم ويشاركوا مع بعضهم الريزولتات تاع الابحاث اللي عملوها، واللي ادى الى التطور التكنولوجي اللي احنا تو عايشين. من هنا راك تشوفوا بشوي بشوي بدات لي دوني، كل واحد يعمل بحث يخزن في الدنيا بتاعه. وقتها كانت الديسك ديور السرعه بتاعهم تتراوح ما بين 10 كيلو بايت 15 كيلو بايت. مع بداية الثمانينات مع 1981 بدات فكرة البيرسونال كمبيوتر اللي بداتها البي ام، ولا كل شخص نجم يشري بيسي نتاعو. وقتها كان البيسي مازال يتسمى غالي شوي. وقتها الشركات الكبار شرت برشا بيسيات، ولات الموظفين نتاعهم يخدموا على البيسيات بعض الوراق. وقتها الديسكديرات السعه نتاعهم تراوح ما بين نقولوا احنا 500 ميجا بايت 300 ميجا بايت. وقتها الموظفين الدنيا فقط يكتبون في اوراق ولا يكتبوا فيهم يصير بي سي. التسعينات وقت السمر تاع البي سي الخاص، ولا واحد نجم يشري بي سي يحطه في داره، ومع ظهور الانترنت ولات الكوميونيكاسيون اكثر، للدوني اللي تدور في العالم اكثر. وقتها السعه نتاع لي ديسك دير كانت تراوح ما بين 10 جيجا بايت 5 جيجا بايت، وكل واحد كالعاده الدوني يكتب في الدوني نتاعو ويخزن فيها. كما قلنا قبيلي بدات على الحكايه عام 61 العلماء يخزنوا في المعلومات على مر السنين، قاعد تخزن في المعلومات. جات عام 80 وقت الشركات تخزن في المعلومات، حتى جات التسعينات ولا العبد العادي اللي الانسان اللي في داره ولا يخزن في المعلومات، سواء يكون دوكيومون وورد ولا فيديو ولا حكايه. وزاد مع ظهور الانترنت وقت ولات الانفورماسيون تدور على العالم اجمع. ونزيدوا اكثر مع الظهور بما يعرف بالسوشيال نتورك بالعربي مواقع التواصل الاجتماعي كما الفيسبوك تويتر اليوتيوب سناب شات. هذا كلهم قاعدين كولكتيو في دي دوني عليه. تصور ان كل واحد قداش عنده من تصويره في الكونت فيسبوك نتاعو، قداش عنده من ستاتيو في الكونت فيسبوك نتاعو، قداش بارطاج من حاجه في الكونت فيسبوك نتاعو، قداش يبعث من ميساج في الكونت فيسبوك نتاعو. هذا بخلاف الكونت تويتر نتاعو، بخلاف الكونت نتاع اليوتيوب نتاعو، بخلاف الكونت نتاع الانستغرام نتاعو، بخلاف السناب شات، بخلاف تويتش. والحاجه اللي باش تفاجئكم اللي البشر لمدوا 90% من المعلومات ما بين 2010 و 2015. باش نفهموكم اكثر، يعني كي نحبوا نسجلوا الدوني من قبل العصر الحجري حتى 2010 نحبوا نسجلوها في دي ديسك دير باش تكون السعه نتاع الدوني الكل هي 5 اكزا بايت، اللي هي 5 10 على بيسونس 15 بايت. والدوني اللي كولكتيناها من 2010 ل 2015 هي جي 5 6 بايت، اللي تعني 5 10 على بيسونس 18 بايت. يقول القائل علاش اصلا كولكتيو فيها الداتا هذه كلها، علاش الجوجل عندهم معلومات عينها كل، ومنين يجيب فيها اصلا الدوني هذه. الدوني هذه كلها تجي من الاستوريك نتاع الريشيرش نتاعك في النافيغاتور نتاعك، لي ميساج تبعث فيهم في الفيسبوك ولا على تليفونك. مثلا حط اباري نتاع تقيس لك دقات القلب نتاعك باش يتبعك الطبيب نتاعك كان عندك مرض بالقلب عافاكم الله. يكولكت عليك الريتم نتاع الريتم كاردياك نتاعك على طول النهار، ويبعثهم الدوني نتاعك للطبيب نتاعك. وتكون الدوني اي حاجه تخيلوها في بالكم تكولكت عليها الدوني وتتسجل. يقول القائل علاش الدوني هذيك يسجلوا بها، شنو باش نعملوا بها. الدوني هذه يعملوها تريتمون واناليز باش نجموا يوفوها في مثلا نقولوا احنا في بيعان الحوايج. مثلا انت تجي تشتري حاجه على الاي تجيك سجستيون من جنب يقول لك وات دو يو ثينك اباوت ذيس، ولا دو يو وانت تو باي ذيس تو. هذاك مش بالزهر جاتك ولا واحد يسالك جا حط لك من جنب باش تطلع لك، هذاك دي زالغوريثم يتبع فيك انت على الفيسبوك شنو تشري، على جوجل شنو تشري، ويحط لك لي شوا اللي انت قاعد تميل لهم. وايضا نجموا نقولوا كما مثلا الشركات الكبار نتاع الانتاج كما HBO كما نتلينكس تحس على المتفرج في شنو قاعد يتفرج، انا اكثر وقت برنامج قاعد يتفرج فيه شنو، وقتاش يكون مستوى الفرجه مرتفع، وقتاش مش برشا عباد قاعده تتفرج. وهكا يعرفوا انهم البرنامج اللي الاغلبيه نتاع الناس تحبهم، ويوفروا برامج تجذب اكثر الناس للفرجه ولا يدخلوا اكثر فلوس. وهذا كله يكون بفضل البيج
داتا، لكن عندها كل واحدة نجم نقولوا مساوئ. هي حاجة عندها الحاجات الباهية بتاعها، عندها دارك سايد. فما برنامج قاعدين يطبقوا فيه تو في امريكا اللي هو يكون بتوقع الاماكن اللي تصير فيهم الجرائم، كولكتيو دي دوني على الوقت اللي تصير فيهم الجريمه وين البلايص الاكثر تصير فيهم الجرائم. يعمل ستاتستيك الاوقات اللي اكثر تصير فيها الجريمه. قال واحد مثلا يصير ديبراكاج اكثر ما بين 8 و 9 نتاع الليل في الديستريكت رقم 5 مثلا، هذيك يصير فيها برشا براكاج في الوقت هذاك. يولي البوليسيه ديما يمشيو يعسوا في المنطقه هذيك باش ينقصوا، باش يحميوا الناس كان تصيرش حكايه، ويواصلوا فيها الحكايه هذه اكثر. قاعدين يطوروا فيها تو اللي يكولكتيو الدوني على شخص معين، يشوفوه مثلا عنده مثلا نقول واحد مشاكل نقص فلوس، وكل واحد عنده متعارك مع يخدم فيه وبطل الخدمه ومسافر فلوس وحالته النفسيه ماهيش ستابل، يتوقعوا انه هو نجم يعمل مثلا جريمه 98% ينجم يكون يعمل جريمه. واليوم يمشيوا للدار ويوقفوه قبل ما يعمل الجريمه نتاعو. اما حسب ما قالوا ما يهزوش الحبس، يحاولوا يحلوا المشكله نتاعو، يعني يلقيوا القبض عليك قبل ما تعمل انت اصلا الجريمه. وديما ما ننساوش اللي ثم 2% بوسيبيليتي اللي هو ما باش يعمل حتى شيء. كما تعرف الحكايه هذه كنا نشوف فيها في الافلام، اللي يتوقعوا يلقيوا القبض على المجرمين قبل اصلا ما يعمل الجريمه، والحكايه باش تولي حقيقيه قريبه. ولازم تعرفوا اكثر اللي من اللي دوني نجم تكولكتها عليك جوجل، حتى ولو يعمل كيما الدي ان اي نتاع كيفاش تطبع على الكيبورد نتاعك، كيفاش تطبع على الكلافي. كل واحد عنده سرعه كيفاش يكتب في الحروف، يعني كل شخص عنده طريقه نتاع كتابه. يعني انت كي تعمل ريسيرش على جوجل يعرف وراه فلان فلاني هو اللي عمل ريسيرش في البي سي هذاك. وهذا يشكل مشكل في البرايفسي، اللي انت ما عادش عندك خصوصيه، كل شيء يكون الدوني نتاعك كلها عند الكولكت هاك الجوجل كولكت عليك الان اس اي، كل شيء يكولكتيوه عليك. والمشكله نتاع البرايفسي ما تحلش من تو، هي محلول اصلا من اللي بدات الانترنت، خاطر الانترنت ما تصعدش اصلا باش تكون ثم برايفسي. يعني التركيبه اللي صنعوا بها الانترنت ما تنجمش تكون انت متخفي، خاطر ما عندك علاش باش تكون متخفي. فما دي لوجيسيال يخلوك تنافيغي متخفي، لكن ديما يكونوا فيهم مسائلات كيما الطور، كيما ان شاء الله نعمل فيديوهات ان شاء الله. تو يقول القائل كيفاش يجريوا الدوني هذه الكل باش نجموا يخرجوا بدي ريزولتا، خاطر مش كيما تجيري 10 جيجا ولا 20 جيجا ولا 100 جيجا ولا 1 تيرا بايت، مش كيما باش تجيري زيتا بايت ولا باش تجيري اكزا بايت. لهنا يكونوا مفرد لوجيسيال كيما الهادوب، واللي يقول هادوب يقول ما بروديوس، ويقول اتش دي اف اس اللي هو هادوب ديستريبيوتد فايل سيستم. ان شاء الله نعمل فيديوهات نفسر اكثر حكايه الهادوب كيفاش نجيريو البيج داتا، خاطر البروسيسور عادي ما ينجمش يجيري البيج داتا. فما بما يعرف يستعملوا تقنيه البارالينج بروسيسنج، يستعملوا برشا بروسيسورات على كل سيرفر. تخدم الحكايه باراليل، ما عادش الدوني كلنا نعديوها في بروسيسور واحد، الدوني تتقسم وتعدي كل مره كل دوني تعدى بروسيسور. والا بالبروسيسور الجديد الكوانتم بروسيسور اللي هو تصنع باش يجي لنا الداتا الكل ويخرج لنا دوني مفيده باش يعطينا اوبتمايزيشن سولوشن باش نحسنوا في المعيشه في العالم. والكوانتم بروسيسور فسرته، نحط لكم لينك للفيديو اللي عملته في الديسكريبسيون. وديما توقعوا من 2016 2017 باش تولي الترم بيج داتا هو الناس الكل تحكي فيه، وهو باش يعمل ريفولوسيون في العالم كما عملت الانترنت ريفولوسيون في التسعينات. ان شاء الله هكا كنا عطيناكم فكره جنرال على البيج داتا وفهمتوها شنية. واللي يحب يزيد يفهمها اكثر ينجم يشرشي على الانترنت، ونجم يجي يحضر ايفينمون في الانسات نهار السبت 25 افريل 2015 ان شاء الله، باش يكون ثم ايفينمون على البيج داتا يفهموكم البيج داتا شنو، فما دي ورك شوب كيفاش البيج داتا نجيريوها. وان شاء الله يكون الفيديو يعجبكم كالعاده. حطوا لايك على الفيديو كيعجبكم، حطوا ديسلايك على الفيديو كما يعجبكمش، وقولنا في الكومنتات نوت علاش ما يعجبكمش. وان شاء الله see you next episode.